if كنجيبوها هي نيت. ها الجملة غنحطوها هنا if هي if هي نمبر 3. حنا دابا في رقم 3 نمبر 3 if he had failed if he hadn't failed. so إلا عندي هنا الفيرب في البوزيتيف فورم اش خصني ندير هنا في هذه الحالة؟ خصني ندير hadn't. شفتوا؟ إلا عندي didn't غتولي had، ولكن إلا ما عنديش didn't اش غندير؟ غندير هذه hadn't. اوكي إلا ما كايناش didn't هنا غادي غتولي هنا hadn't. اوكي مزيان. so بلاتي نكتبها هنايا عندنا hadn't we have sorry لا إلا عندي didn't ما كايناش كي غندير باش نعبر ليها؟ نعبر ليها بناقص ولا باش؟ كاين هاد اللعيبة مكايناش عندي هنايا. نقدر ندير تيغي، غادي نديرو بهادي. علاش درت تيغي هنايا ما فهمتش. هنايا نديرو بحال هكا، نديرو تيغي ديال 6 بلاتي حنا كنديرو هادي. دونك إلا عندي ناقص didn't يعني didn't ما كايناش هنايا. if I don't have didn't ما عنديش. هادشي راه كنديرو بالتبسيط للناس اللي ما كيفهموش لافخاز مزيان. didn't ناقص إلا ما كايناش didn't. if we don't سوليني دونك خاصهاش تكون سوليني هادي. so didn't إلا ما كانش didn't، إلا ما كايناش ها هي ناقص didn't هنا didn't كاينه هنا ما كايناش. اش كنستعمل في بلاصتها بلاصه هذاك لو فيرب hadn't وعاد كنحولو الباست participle كنحولو الباست participle. so هنايا عندي if he failed هنا he failed ما كايناش didn't ياك. so واش ولات hadn't شتوها هي hadn't. عاد باش عندنا failed past participle ديال failed راه هو need failed. صافي سالينا من الجمله الاولى. if he hadn't failed كون ما سقطش في الامتحان في الدرايفين تيست ديالو في التيست ديال الكوندويت ديال السياقه ديالو كما. غنمشيو للجمله الثانيه كنحيدو السو قلنا كنحتفظوا بنفس الترتيب. he couldn't drive himself عاوتاني كاينه could غنخليوها غير هو بالنسبه ل could و couldn't would wouldn't. الا عطاونا هنايا couldn't ديما الا عطاوك النيجاتيف فورم خصك تحيدها، ولا ما عطاوهاش ليك بحال هنا خصك ديرها. اوكي so نيجاتيف فورم ديال could هي couldn't ما خصهاش تبقى هنا، ما خصهاش تبقى هنا. علاش؟ حيت هنا غنقولوا he could have driven كان غادي يسوق يدي راسو في السياره. he could have driven himself يقود نفسه للعمل. الا درنا couldn't خلينا هنايا قلنا he couldn't have driven ما كانش غادي يقود نفسه للعمل. كون ما سقطش في الامتحان لا كون ما سقطش في الامتحان كان غادي يقود نفسه للعمل. يعني كانت غتكون عنده سياره he could have had a car. so نمشيو للمثال الاخر اللي فيه so اللي هو هذا the weather wasn't هنا the verb to be. هذا was هو le verb être to be. الا عطاوكم was ولا were راه هي to be warm enough. so شتوها so ها هي they didn't go swimming. so انا عطاونا if شتوها. اش كنديروا في هذه الحاله كما قلنا ديما الا عندي النيجاتيف فورم ها هي النيجاتيف فورم كنحيدوها خصها تحيد مزيان. دونك شنو القاعده اش كتقول هاد بلاس باس بارتيسيبل. اذا الباس بارتيسيبل ديال بي شنو هو بين. so فينا هي نمبر 4 لا ماشي نمبر 4 هي نمبر 5 شتوها نمبر 5 the weather wasn't warm غتولي if the weather had been شتوها. so wasn't اش كتولي had. هاي النيجاتيف ما نقولوش hadn't هنايا ما نقولوش hadn't علاش؟ لان نيجاتيف فورم خصها ترجع affirmative. so if the weather had been warm كون كان الطقس دافئ. الا قلنا if the weather hadn't been وخلينا النيجاتيف فورم ما جاتش. if the weather hadn't been warm كون كان الجو ما دافئش لا الشرط هو انه كون كان دافئ. اوكي so كون كان الجو دافئ ها هي wasn't غتولي had. مزيان ماشي غير wasn't حتى didn't. was غير didn't حيت كتجي مع لي فيرب كاملين. was لان الفيرب to be نكتبوها الا بغيتو ماشي مشكل. هنايا wasn't ها هي wasn't اش كتولي it becomes had of course plus past participle. و الاخرى الا عطاوك مثلا was يلاه سيدي عطاوك was في هذه الحاله in this case you will use hadn't. يعني ديما الا عندنا نيجاتيف كدار نيجاتيف كترجع بوزيتيف ولا عندنا بوزيتيف كترجع نيجاتيف والعكس صحيح and vice versa. so هنا مزيان خليونا هنا so كتحيد كنحتفظوا بنفس الاوردر. الا عندي so ولا consequently ولا as a result كنحتفظوا بنفس الترتيب هكا كيجي. هذه كتجي مع if clause
وهذه ما كتجيش مع الاف كلوز، يعني كتجي مع المين كلوز. ها هي didn't go swimming. كنعرفوا ان الجمله اللي في المين كلوز القاعده ديال conditional type 3 كتاخذ اش would have plus past participle. مزيان، دونك هذه خصها ترجع، ها هي they didn't go swimming خصها ترجع they wouldn't have normally، ولكن قلنا ما غتبقاش نيجاتيف فورم. ها هي شفتوها they would have، شفتوها if the weather had been warm كون كان الطقس دافئ enough ما فيه الكفايه they would have gone swimming كون مشاو يعوموا. ما نقولوش هنا they wouldn't نحتفظوا بالنيجاتيف فورم هنا، لا غادي نقولوا they would. سو إلا عندي النيجاتيف فورم خصها ترجع كما قلنا ديما بوزيتيف، والقاعده راه معروفه would have هنا بلس past participle و had بلس past participle هنايا. so they would have، ها هي they would have gone swimming. مزيان، نمشيو لنمبر 5. نمشيو لنمبر 5. I didn't know the dress was too big for me because I didn't try it. نمشيو بعدا لوحدها، ها هي نمبر 2. إلا عطوني if they give me هكا because هذه لأن كيختلف الوضع. قلنا بالنسبة لسو هذه وأخواتها so اش كنديرو؟ كنخليو نفس الترتيب، كنحيدو so وكنطبقو القاعدة we apply the rule. إلا عطوني because اللي ها هي الأخوات ديالها because since for as etc هادو كاملين كيعنيو لأن. اش كندير في هاد الحالة؟ بالنسبة لي إلا بغيت نحول conditional type 3، إلا بغيت نحول conditional type 3 أنا هنا كنتكلم عن الامتحان، لأن كيعطوك جملة بحال هكا في الامتحان أحيانا، وأحيانا بعض المرات sometimes they give you just like this كيعطوك غير بحال هكا لي فيرب تصرفهم ما بين parenthèses between brackets. so هادي علاش ركزت عليها بزاف، لأنه كتكون خصنا نعرفو الترتيب ديال هاد الإكسبريشنز هاد العبارات. so because هادي، إذا باش كنبدا so كنخلي نفس الترتيب، كنبدا بهادي عاد هادي. هنا لا، هنا كنبدا بهادي اللي مع because عاد باش هادي صامارش. كنبدا بهادي اللي مع because بالسبب هو الأول، حاجة باينة كنبدا بالسبب عاد باش هادي اللي هي النتيجة. دونك كنبدا بالجملة اللي مع because. مزيان، نمشيو لهنايا. they couldn't go to the cinema. ما قدروش يمشيو للسينما، علاش؟ because they had no one، ما كان عندهم حتى واحد to take care of their baby، كان عندهم حتى واحد اللي غيعتني بالبيبي ديالهم. so ما تشوفوش معايا هنايا، شوفوا معايا if هاد if هادي اللي عطاوها لكم هي الاولى، ولا نتوما ديما تبعوا if غتكون معاها الجمله ديال because، والجمله ديال if معروف باننا كتكون فيها had plus past participle. عقلوا معايا على الرول، ما تلفوش، عقلوا معايا مزيان على الرول، please remember the rule. so الى عندي هنايا if خص يكون معاها had plus past participle، قلنا غنبداو بهذه اللي غتجي مع if. so الفيرب نقلب عليه اللي هو had، هو هذا. مزيان، so هذا اش غادي يولي؟ غيولي past perfect، غيولي هنا if they ها هو subject if they، وخصني نرد نكتب had plus past participle if they had يعني past participle ديال have راه هو نيت had، وخصني had معاها. so هنايا in this case في نمبر، شنو النمبر هذا عباد الله؟ نمبر 2. in number 2 ها هي، واخا جابوها الوسط هنا خليكم معايا بحال اللي جابوها هي الاولى في الامتحان، الوسط ولا في الاول ماشي مشكل، ما تدوخوش نتوما، سيروا مع if ديما. if they had شفتوها؟ نمشيو لنمبر 2. نمبر 2 ها هي الله فينا هي، ها هي نمبر 2 ها هي if they had شفتوها؟ someone هنا no one غادي ترجع someone، نتوما ما غاديش يعطيكم التعقيدات في الامتحان. الا كانت هنا had راه غترجع لنا hadn't، ولكن اللي عطاو هنا no one يعني حتى واحد غترجع someone. هذا غير مثال ماشي مشكل، ما تديوش على هذا المثال. so no one هي حتى واحد. if they had someone هنا النيجاتيف، هذه نيجاتيف هي no one، هنا no اصلا هي نيجاتيف. if they had no one to take care of their baby، so هنا غنقولوا if they had كون كان عندهم شي واحد اللي يعتني بالبيبي ديالهم، شنو هي الريزالت؟ شنو كان غيوقع؟ نمبر 2 they could go شفتوها؟ هاد couldn't كتولي could، ديما قلنا النيجاتيف كتولي positive. so couldn't ها هي could زائد have بيان سور، could have would have بلاس past participle ديال verb go اللي هو gone. كانوا قدروا يمشيو للسينما، كون بقاو يعتنيو بالبيبي ديالهم، كاين ما بقاوش اللي يعتني بالبيبي ديالهم سواء ما مشاوش للسينما. ما يمكنش نقولوا هنا they couldn't have gone to the cinema، ما كانوش يقدروا يمشيو للسينما كون بقاو يعتنيو بالبيبي ديالهم، لا كون بقاو يعتنيو بالبيبي ديالهم كانوا غادي يقدروا يمشيو للسينما. they could have. اذا هنا قلنا ديما النيجاتيف كترجع affirmative ولا positive، كترجع ايجابيه، السلبيه كترجع ايجابيه. غنمشيو لواحد الاكزامبل اخر اللي فيه because اللي هو هذا he couldn't play football. هنا تقدر couldn't تقدر تكون بلاصتها didn't، تقدر didn't. الا كانت didn't راه غندير would، didn't غتولي would. ها هي نكتبها هنا عاوتاني بلاتي
هادو بالنسبة if clause ياك، هادي بالنسبة if clause يعني الجملة اللي معها if. بالنسبة للمين clause for the main clause اش كيكون إلا كان عندنا didn't راها غتولي، لأن كنحولوها كتولي would have، غتولي would have didn't بلاس past participle ديال هذاك لو فيرب اللي مع didn't. اوكي أنا كندوي هنا على المين clause، هادي main clause I'm talking about the main clause. So would have plus past participle. then غادي نمشي سميتو إلا كانت عندي ناقص didn't يعني ما كايناش didn't، يعني كالفيرب مصرف ناقص didn't. أنا كندوي على المين clause. يقدروا يعطوك could هنا و couldn't هنا، يقدروا يعطوك هنا didn't ولا couldn't، يقدروا يعطوك هنايا ما يعطوكش didn't، يعطوك الفيرب مصرف في الباست ولا يعطيو could. مزيان إلا ما عطاوني didn't قلنا هنا ناقص didn't يعني ما كايناش، إلا ما عطاونيش didn't غادي نستعمل wouldn't. خصني نردها نيجاتيف، إلا ما كانش نيجاتيف خصها ترجع نيجاتيف wouldn't have plus past participle، ولا تولي اش couldn't have becomes couldn't have plus past participle. كنظن القضية واضحة مزيان. إلا كاين شي أسئلة ولا questions غادي نناقشوهم إن شاء الله we can discuss them. نمشيو دابا فين هي he couldn't play football on Sundays because هيا because عاوتاني شتوها معايا he had to work. نمشيو number 7. فين هي نمبر 7 هاي he could play football. so قلنا الجمله ملي كتكون because ولا since ولا before هادو ديال الكوز ديال السبب باش كنبداو if كنبداو بهادي اللي مع because. دونك ملي غنجي هنا نهبط لتحت ونقول if خاصني نبدا باش بهادي، دونك خاصني نقول if he ونقلب على لو فيرب. هو القاعده اش كتقول لي مع if كتقول اسيدي past perfect يعني had plus past participle. وهنا عندنا الا عندك النيجاتيف فورم positive form خاصها ترجع هادي اللي عندي had خصني نرجع نيجاتيف فورم، يعني هنا غتولي hadn't راه قلناها الا ما كايناش didn't ما كايناش كتولي hadn't. ها هي الا بغيتو نرجعوا لها هنا الا ما كان ناقص didn't ها هي كتولي hadn't plus past participle بالنسبه للكلوز. دونك هنا غادي نقولوا if he hadn't had كون ما كانش عنده ولا كون ما كانش واجب عليه if hadn't had to work يخدم، غنجيو لهنا وغنقولوا couldn't قلنا غترجع could وغنزيدوها have he could have وهذا غيرجع past participle he could have played. ها هي يمكن لينا هنا نقولوا he could have played ولا ردوها would have been able، لأن كان be able to هي المعنى ديالها. في هذه الحالة نتوما غير باش ما تدوخوش ديروا could have played ولا ديروا هذه would have been able كاملة to play، غادي تدوخكم هذه. so he could had couldn't كترجع could have played كان ممكن أنه يلعب he could have played football. so نعود if he فين هي if شتوها if he hadn't had هي past perfect اللي فيها had plus past participle. علاش درنا hadn't هنا حيت ما كايناش didn't هنايا لو فيرب مصرف في البوزيتيف فورم اللي ديال السيمبل باست. so if he hadn't had to work he would have been he could خلينا غير هنا he could ما درناش couldn't could have played. دونك هادشي اللي بان ليا بالنسبه للكونديشنال تايب 3. ولا كاينه شي اسئله ولا شي حاجه you are welcome at any time. نتوما مرحبا بكم at any time. نتمنى لكم التوفيق والسداد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.